بنكمل بقى وصفتنا وبارت 2. هنعمل الرز بلبن ازاي نطلعه زي المحلات، كريمي كده ومكشكش او شكله قمر ويجنن. معايا كوبايه من الرز المصري، هسلقها في حوالي 3-4 كوبايات ميه. اول ما الرز يشرب الميه ويستوي هنزل ب2 لتر من الحليب، حليب بلدي، وكوبايه من السكر. الحليب ده انا مش غلياه. اول ما يغلي كده هبدا اوطي النار لغايه الوسط لحد ما الاقي قوامه بيتقل ويتخن، لان انا مش هحط له اي نشا. هنلاقي كمية اللبن قلت وقصرت كده. بعدين بنزل بقشطة بلدي لو متاحة بتعزز الطعم، مش اكتر من كده. ما حطيتش فانيليا او اي منكهات عشان تلاقوا طعمه زي ما بتشتروه من المحل بالظبط، نكهة اللبن الجاموسي ده قوامه بدون ولا نقطة نشا. هنغرف الاطباق بتاعتنا بتاعت الرز بلبن، ريحة وطعم لا تتخيلوا، ومكوناته بسيطة جدا، ما استخدمناش اكتر من الرز واللبن والسكر. غرفناه هنسيبه يبرد في حرارة الغرفة وندخله التلاجة، لازم يبقى متغطي، وده هيبقى شكله مكشكش كده